بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. عندنا هذا البارتنر تي بي 2015 فيه مشكل كاربيرون، عنده اشكال في الكاربيرون، دي فوا تنقضب في التيراج ويشعل فويون ويكون الكود بي 0087. ركزوا معايا مليح في هذا الكود بي 0087، يعني كاين مشكل تاع وقود في الكاربيرون، كاين بروبليم. هذا بعد ما داها لا ميزون كاع قالوا له بلي اش بي، قالوا له بلي عندك اش بي ديريكت. اش بي تاعه يدير 8 مليون، يدير 8 ملايين في البوش. هذا ابراكام وحده للعلم، محرك في 208. كاين قبل لا بومب اش بي، كاين بعد لقطات في البي 0087. كاين احتمالات، لازم هاد الاحتمالات تدور عليهم ودوك تشوفوا معانا وين تكون لابا ان شاء الله، وين لقيناها وشا كانت تدير له. لانه ركزوا معايا مليح، هذه معلومه خاصه تخص اصحاب محركات بنزين وديازل، تهم جميع السيارات الحديثه فيهم هذا البروبليم. نشوفوه مليح ونقدموا الاخوه نصائح باش يتعلموا معنا. ومع السلامه، السلام عليكم. دوك تشوفوا معنا في الفيديو الثاني. الفيديو الثاني بغينا نورو لا بومب اش بي اللي قالوا له عليها السيد باللي عندك لا بومب اش بي ديريكتومون، ما كتروش الحس. قالوا له باللي عندك بومبا هي اللي راهي دير لك هذا المشكل، لانه علاه في البي 0087 المشكل كان يطلع له ينقضب له دي فوا، يدير له واحد الحس من تحت، يسمع حس في المحرك. قالوا له حس تاع لا بومب اش بي كانت دير لك هكا، وكان عنده تيراج ينقص له من داك، تنقضب السياره. كانوا شاكين في هذه هي لا بومب. هذه للعلم بوش، هذه دير 8 ملايين. هذه هي تاع المحرك اللي يركب في 208 في التي بي. هذا اللي بغينا نوروها. هذا كانوا قايلين له باللي رايحه تبدل. هذه تاعنا للعلم، باش ما نقولوش باللي السيد شراها ولا، باش نورو الاخوه باش يجي فيديو شباب ويفهموني مرحله بمرحله. هما قالوا العطب باللي في لابومب اش بي، لابومب اش بي نخلوها هي المرحله الاخيره، لانه علاه انسان ما يتقلقش في هاد لي بون، يبحث يدير دياغنوستيك صحيح باش يطيح في لابون. وكي تكون الغلطه، الله غالب، الانسان يغلط دي فوا يروح الحاجه ديريكت. بصح انا اللي بغيت ننصح بها الاخوه ما يتقلقش على حاجه كبيره، لانه الزبون ما يعرفش. تقول له لابومب يروح يشري لك لابومب دير 8 ملايين، ومن بعد تخرج باللي ماشي هي، غادي تولي في مشكل معاه. على هذه ما نبغيش نبدا بالصوالح هادو الكبار. هذه هي، ودوك نشوفوا اين كان العطب باذن الله. الرحيم. السلام عليكم جماعه. رانا مطلعين السياره، رانا تحت السياره باش نشرح الاخوه هنا شكاين. رانا تحت السياره باش نقول لكم للعلم. قلنا البي 0087 قبل ما نقولوا لا بومب اش بي ويكون فيها مشاكل وتقول لا بومب اش بي، لا بومب اش بي غاليه. كاين صوالح قبلها، كاين اللي يديروا هذه المشاكل في هذاك الكود. يعني كي يكون عندك بروبليم تاع كاربيرون ودير دياغنوستيك ويقول لك باللي عندك بروبليم كاربيرون، كاين صوالح تبدا بهم. كاين فلوتير اللي يركب في ريزرفوار، كاين اللي الفيترا غازوال دي فوا يكون مبوشي، كاين مانو دو بريسيون، كاين لي زانجيكتور تنجم تقلعهم تديهم تستيهم عند البومبيس. كاين هاد المراحل باش عاده تنجم تقول باللي كاين الاش بي اللي هي غاليه، تروح لها مرحله بمرحله. كاين صوالح في الغازوال ما كانش غير حاجه، كاين واحد 4 صوالح ولا لازم تفتش فيهم، دير دياغنوستيك تاعهم. وكاينه حاجه اللي تنساها الاخوه ودير لك بروبليم، تخلي السياره ما تنوضش وتطيح لنا لا بريسيون تاع الغازوال. يولي الغازوال يلحق، يولي الكاربيرون، يولي الوقود يلحق لا بومب اش بي يلحق ناقص، تولي تنقص لك تيراج وتولي اللوطو تحبس. دي فوا تحبس، ما تبغيش تنوض كاع، تقعد تضرب ويقول لك غازوال ما راش يلحق، تبدل 70,000 بومبا ويبقى لك نفس المشكل. عندنا هذه القطعه راكم تشوفوا فيها في السيارات الحديثه جماعه. كاين هذه القطعه في سواء كانت ايسونس سياره ولا ديازل ما يهمش. كاين هذه القطعه اللي تجي من تحت اللي راكم تشوفوا فيها اللي هو ريفرواديسور كاربيرون. هذا يبرد الوقود، ريفرواديسور كاربيرون اللي راكم تشوفوا فيها، ولا يبرد الوقود اللي يروح الخزان، اللي يدير الروتور اللي يروح الخزان. وعلاش يبرد الوقود؟ باش ما تكونش تاني كونسوماسيون، ما يتفابوريزاش. اذا تفابوريزا غادي تكون كونسوماسيون، باسكو علاه هو يسحق الوقود غير اللي يسحقه المحرك، غير اللي يطلع لا بومب اش بي، ما يسحقش كاع الوقود اللي يكون في الخزان، تسمى يدير الروتور. هذا كيكون مطبق كيما راكم تشوفوا فيه، ولا راه مطبق قدام معايا بالكاميرا. هذا كيكون مطبق، كيكون فيه هكا تطبيقه كيما هكا. الغازوال اللي يروح لا بومب اش بي يفوت فيه هاد التيويات هادو راكم تشوفوا فيهم. كي تكون هنا تطبيقه يولي يطلع قليل، يولي يطلع غازوال، يولي يطلع قليل. شي يولي يصرى له السيد في اللوطو، تولي السياره تنغم، تولي تنقضب، يولي يشعل له فوان ويطلع له توجور كود بي 0087. ودوك تشوفوا معنا في الريفرواديسور كاربيرون في الجديد ما فيهش هذا التطبيقه.
ها ولا راه جابه السيد بوجو هود معايا، ها ولا بوجو ما فيهش تطبيقه، ها ولا هذا جماعه هذه لابان صرات ودارت مشاكل كبار. دي فوا يكون تاني التيو مطبق، ودوك تشوفوه معانا كي نوضوه قبل ما نبدلوه هو ما فيهش، فيه بولون هنا وفيه بولون هنا، هادو ينقلعوا تبدل الرادياتير تركب كيما هكا كيما راكم تشوفوا فيها، ما فيها لا ضربه لا تطبيقه لا والو. وش بغيت نقول لكم تاني، قلنا هاد لابان هادي فاتت علينا وتخلي السياره ما تنوضش. وهذه تصرا جماعه بغيت ننصح بها الاخوه كي تكون فايت على دودان كبير ولا تطلعه غير بشويه، لانه علاه تفكر باللي عندك هذا من تحت راكب قادر توشيه طبقه يولي لك مشكل تاع كاربيرون اللي رانا نتكلموا عليه كاع. ودوك نوضوها وتشوفوا معنا كيفاه راه يدير التيو هو ما يجيش يتحرك. وشوفوا واش راهم دايرين بونج هنايا. مام صاحب السياره قال لي راهم ملاقيينه بونج باش ما يقعدش يضرب، هو ما يضربش التيو هذا، ما يجيش يقعد غير يضرب، لانه كي راه مطبق الغازوار يخليه يردح. دوك كي نوضوها دوك تشوفوا معنا. تشوفوا معنا العطب هنا جماعه راهي نايضه السياره، هاي لا التطبيقه راهي هنايا. دروك الغازوال اللي يروح الاش بي شوفوا التيو كي راه ويدير له بروي يسمعه الفوق، يقعد يضرب له هنايا باسكو التيويات هادو فايتين في هذا الشاسي هذا، راهم دايرين بونج هنا مكالينه. شوفوا التيو كي يقعد يدير، التيو ما يقعدش يدير كيما هكا، غازوار يطلع قليل يقعد يضرب يدير له حس في الطوله. هذا هو المشكل اللي راه عنده، بغيت نوضح عليه. ويخلي التيراج ينقضب باسكو علاه ما راش يلحق غازوال بلي نورم كيما يقول الكالكيلاتير موتور. الغازوال اللي يطلع الاش بي اللي تدمرها الاش بي ما يطلعش بلي نورم، على بها راه عنده هذا الخلل. وهما حسبوا باللي لا بومب اش بي هو خاطئ، عندها غير هذه القطعه هذه اللي دارت له هذا المشكل. وان شاء الله نكونوا استفدنا. مع السلامه.